اخوان السلام عليكم. الحصه ديال هاد النهار ان شاء الله غادي نديرو لا كونتينيتي ديال الكالكول ديالنا ديال لاسينيسمون لي باسان داسينيسمون. دونك ابخي ما ديليميتينا لي باسان ديالنا لي 7 باسان، غادي نشوفو لي دو ميثود باش غنديرو لي كالكول ونشوفو لي فورمول اللي كيدارو بهم لي كالكول. دونك كاينين دو ميثود نورمالمون غادي نحاولو نديرو وحده افيك لا فورمول لي فورمول ديال اكسل. انا موجد واحد لو بتي فيشي فيه لي فورمول ديالنا اللي كنخدمو بهم، لا فورمول دو كاكو. وغادي نحاولو نديرو ان اكزامبل نيت بكوفاديس فيغ دي افيشي لا بغيتي. دونك غادي نحاولو نبداو نحسبو لي ديبي ديالنا، لي ديبي دابور ديالنا. دونك اول حاجه كنديروها كناخدو لا سورفاس، نبداو ندخلو بعدا نديرو لا ميثود الاولانيه اللي هي افيك اكسل، وعاد نشوفو الفرق ما بينها وما بين لا فورمول، نشوفو واش لا ميم كيعطيونا لي ميم ديبي او لا. دونك كناخدو لا سورفاس وندخلوها. كنجيو هنا انا مصايب هنايا واحد فورمول صغيره باش كنحول من المتر، لان اوتوكاد كيعطينا او متر كاري، حنا كنحولوها لهكتومتر. دونك هنايا نشوف فيرغول حيت ما كيعطينيش لا فيرغول. وهذا اللينيير، هذا اللينيير باش كيدخل لي هنايا اللينيير حتى هو اون هكتومتر، حتى اللينيير اون هكتومتر. دونك هذا بالاكتار وهذا اون هكتومتر اللينيير ديالنا. دونك غادي نحاولو نشوفو عاوتاني لو لينيير غادي نشوفو لينيير توتال ديالنا ديال الباسان، ناخدو من طرف حتى للطرف. غادي نحاولو ناخدو لا لونغور ديال الباسان هي هادي، غادي ناخدوها دونك الاس. دونك 60 صفر جوج، دونك غادي ناخدو حنايا 60. نورمالمون هادي هي بالهكتومتر. هادي لابونت خصك تدخلها، سواء كتدخلها مانيوالمون. انا بالنسبه ليا لابونت نقدر ناخدها بجوج ديال لي ميثود، سواء غادي نجي لابونت ديال هذا اونتر هذا الروغار هذا وهذا الروغار هذا، كنجي لهنايا مثلا الا كان عندي مثلا شي بروفيل اونلون كيتشونجا لابونت فيه، كتشونجا يعني لابونت ديال البروجي ديال لا لين روج كتشونجا. نقدر ديك الساعات نشعل انايا حيت راني طافيهم، كنقدر نجي لهنا لي كالك. دونك غادي نشعل لي كالك ديالي كلهم باش منبقاش عاد كنقلب ديزاكتيفي ونعاود ناكتيفي كلشي. دونك من بروفيل 1 تقريبا حتى البروفيل 4. دونك من البروفيل 1 للبروفيل 4 كتجي كتبقى كتشوف البروفيل 1 للبروفيل 4. كنشوفو لا بونت ما بين الان والكات. دونك غادي نجيو لهنايا غادي تبان لك هي 0.91، كنجيو 0.91 وكندخلوها ديريكتومون هنايا. هادي لا ميثود ديالنا العاديه. سينو غادي في لا ميثود الاخرى ديال كوفاديس راه كياخذها بعين الاعتبار ديريكتومون. وكاينه اون اوتر ميثود، هو انه كتكري ان ايطا دو تيران هنايا. يعني كتمشي ملي كتكون قريتي لو بروفيل اونلون ديالك هنايا جينيرالك دار لك لا جينيراسيون ديال جينيرا لو تي ان ديالك جديد. دونك كتقدر كاينه اون ميثود هنايا بحال مونسورا كتقدر في داك تعبر اون بونت في واحد الام ان تي. دونك تقدر تعبر داك الام ان تي، تعبر في وسط منه لا بونت وتاخذها بعين الاعتبار. دابا حنا بوغ لو مومون غادي ناخذ هاد لو لينيير حنا خدينا 60، غادي نجيو ناخذوا حنايا هاد لابونت اللي كاينه ما بين الان والكات. هذا علاش حنا قلت لك كنقول لكم ما بين الان والكات او لا ما بين الكات والويت او لا جو سي با، لان يقدر يكون عندك ان بروفيل اونلون طويل ولا بونت ديال البروجي غاديه وكتختلف. درتي مثلا هنايا اون بونت ديال 0.91%، ابري درتي 1%، ابري درتي 3% افيك لي بارابول والمسائل. دونك بروفيل اونلون غيتشونجا لك. دونك لا بونت ديال يعني لو ديبي ولا سيركولاسيون ولا فيتيس ديال الماء في وسط هاد لا شوسي، دونك حتى هي كتبدل.
بور لو مومون انا عندي 0.91 لان عندي دي بتي ترونسون صغيورين. دونك غادي نجيو 0.91 دونك غادي ندخلو 0.91%. 0.91% هي 0.0091 متر باغ متر ماشي بالبولسون. دونك هو اوتوماتيكمون هنا كيحسب لنا دونك هاد لو كوفيسيون ام هو هذا، هاد الكوفيسيون غران ام هو اللي قلت لكم سي لو كوفيسيون دالونجمون، عنده العلاقه ما بين لا سورفاس وما بين لو شومان لو بلو لون. هاد لا فورمول هادي دونك هي ال سور لا راسين ديال ا، يعني لا لونغور مقسومه على لا راسين ديال لا سورفاس. هادي خصها تكون سوبيريور و ايغال 8. هاد لو كوفيسيون هذا خصو يكون سوبيريور و ايغال 8 و نورمالمون خاصو يكون ابري في داك الكوفيسيون دانفلونس ولا الكوفيسيون كوريكتور وهذا خاصو يكون انفيريور ا 2. دونك هذا عنده علاقه بهذا، دونك هذا كيتسمى ان كوفيسيون كوريكتور هو هذا. وكاين ان كوفيسيون دالونجمون هو الام. هاد الام هذا ما خصوش يكون قل من 0.8. الا كان قل من 0.8 دونك هنا فين كنا كنهضروا على لا ديليميتاسيون البارح هاد بان لو لينيير ما خصناش يكون عاوتاني عندنا لا لارجور ضعيفه، ما خصوش يكون لا لونغور طويله بزاف على لا سورفاس اللي عندنا، لان لا سورفاس تصدق نتايا غادي واحد المسافه طويله ولا سورفاس صغيره، لان هادو دي فوال اللي هما ضعافين واخا تعيا ما تطول فدا ما تعطيك اون سورفاس اللي هي صغيره. دونك غادي يكون دائما هاد ال خصو يكون تقريبا صغر من لا سورفاس بواحد تو بتي شويه. دونك على لا راسين ديال لا سورفاس بلوتو ماشي على لا سورفاس، غير هو خص يكون عنده واحد التوافق ما بين اللينيير وما بين لا سورفاس. دونك دي كا بحال هادو جو فو سوجير باش دير 3 حتى ل 4 ما بين 3 حتى ل 4 روغار كدير باسان، ما بين 3 حتى ل 4 روغار كدير باسان، لان باغفوا كيكون عندك البلايص اللي فيهم لا بلوفيوميتري كبيره كيكون ان شونجمون كبير بزاف او نيفو ديال لا كوندويت. دونك غادي نكملو. دونك هنا ابري هاد الام لو كوفيسيون دالونجمون قلنا الكوفيسيون دالونجمون سي ال مقسومه على لا راسين ديال ال، وهاد لو كوفيسيون كوريكتور او لا لو كوفيسيون كيتسمى لو كوفيسيون ام كوفيسيون دانفلونس سي ام سور 2 à la puissance de 0.7 fois b. b هي b هو البي ديال كوفيسيون دو مونتانا. هادو الا والبي هما لي كوفيسيون دو مونتانا. هاد الكوفيسيون دو مونتانا نورمالمون كيتعطاو من عند لاجونس باسان او لا من عند لاجونس ميتيورولوجيك كيكون محسوبين، او لا كنديرو لاجوستمون ستاتيستيك ديال شي ستاسيون. مثلا الا كنا خدامين هادي انا ما بقيتش عاقل هاد لي كوفيسيون ديال اينا ستاسيون اينا ريجيون زعما، لان كل ريجيون عندها لي كوفيسيون دو مونتانا ديالها سولون لا بيريود دو روتور. دابا حنا هنايا في غالب الاحيان في لاسينيسمون كنخدمو افيك اون بيريود دو روتور ديال 10 سنين، لان الا درنا ديال 100 عام راه كون على يقين انك غير لوتيسمون صغيره بحال هادي ربما هنا في هذا الروغار التاسع تقدر تخرج بال 1200 ولا بال 1500، يعني باش تحط نتايا قادوس ديال 1500. دونك كيكون شي حاجه اللي هي سور ديمونسيوني اكثر من القياس. دونك حنا كنخدموا الغالب في غالب الاحيان كنخدموا بالديسنال في هاد لي بتي تروك بحال هكا، ولكن الا كان عندنا شي لوتيسمون كبير افيك هذا نقدروا نخدموا بالسونتنال. غير هو الا خدمنا بالسونتنال خاص يكون عندنا لي زيكيبمون، خصنا امبلونطيو دي زيكيبمون اللي غادي يكونوا كيفا افيك. هادشي كله تساوي الفلوس. هذا هو المشكل ديالنا في هاد البلاد هادي، هو الفلوس. ملي نهضروا على الفلوس كنضطروا اننا نبداو نهبطوا لدي تروك بحال هادو، نبداو نخدموا بالديسنال ونبداو نخدموا بشي حوايج اللي فيه نحن في غنى عنها. المهم دابا بوغ لو مومون حنا غادي نشوفوا نخدموا هادو لي كوفيسيون دو مونتانا. هادو نورمالمون كيتشراو من عند لاجونس دو باسان او لا من عند لي ستاسيون بلوفيوميتريك. كيعطيك لا بير كتقول له بغيت الا او البي او لا كيعطيك لاجوستمون كيعطيك البي جي ماكس، كتسمى بي جي ماكس يعني لا بلوي
جورناليير ماكسيمال شاك موا، كيعطيك شاك موا او لا شاكان الماكسيمال شاك اني، ويعطيك واحد 20 عام مثلا ولا، وانت كدير اترافير هذيك ديك 20 عام كدير بحال اللي تقول اكسترابولاسيون باش كتخرج الا والبي. هادي حتى من بعد ان شاء الله ونديرو شي فيديو على هاد لاجوستمون ستاتيستيك، كيفاش كنديرو نحسبو هاد لي كوفيسيون دو مونتانا سوا ديسنال ولا سونتنال ولا ديال 25 ولا ديال 50 كيف ما بغيتي، il suffit باش يكون عندك لا بلوفيومتري هي اللي تكون عندك. دونك حنا نكملو دابا هنا ماشي الموضوع ديالنا، نكملو الخدمه ديالنا هنايا. هادو دي فورمول انا مدخلهم اوتوماتيكمون. دونك غادي نقدروا نكملوا نكملوا التدخال ديال لي باسان ديالنا. دونك هذا قلنا بي في 1 بلوتو، هذا راه ماشي بي في 1، هذا راه بي في 2. انا سمحوا لي راني غلط. دونك هاد لي دوني هنايا، دونك هادو كوبيي وندوزهم لتحت، كولي 60 في هذا، ونجي ندخل لابونت اللي حسبنا قبيلات من البروفيل اونلون 0.091. دونك هادي نمسحهم. دونك الباسان 2 عطاتنا 0.08. نكملو التدخال ديالنا بالزربه. دابا كنظن كلشي راه واضح. يبقى لنا باش يبقى لنا شويه ديال الوقت نقدروا نديروا المقارنه ما بين كوفاديس وما بين لو فيشي اكسل ديالنا. دونك هنايا الباسان نيميرو 1، دونك لا سيرفاس لان كيعطيني لو بوين ما فيها ماين عاد كيقلبها. دونك زيرو هذا لو لينيير ديالنا هنا، هذا اطول من هذا، هو غيبان لنا دابا. دونك غادي نحاولوا نو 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 الباسان. دونك الباسان عندنا كيبدا من هنا، ديزاكتيفيو هذا وغادي نشدو من هنا تقريبا. هادشي كيبقى غير بالتقريب تقريبا. نورمالمون خصو يكون جاي من هنا لان حدا لو تروطوار. دونك ال اس دونك 85 متر فاصلة 32. دونك انا كناخد 85 متر، دونك هي 0.85. لابونت دونك لابونت ديال من غادي تكون لابونت ديال هاد لافوا هادي اللي هي لافوا نيميرو 4. دونك غادي نجي نقلب على لافوا نيميرو 4. دونك لابونت هي هادي من الان ل 4. دونك سي 1.49% اللي هي 1.49. دونك 1.49 شحال هي بالمتر بار متر؟ دونك هي 0.01. كنحيدو هاد الفيرغول هادي. دونك 0.01 هي الا ضربتيها في 100. دونك 0.01. دونك هذا الباسان الثاني، ونخلي ندوزو ديريكتومون لي زوطخ باسان. دونك ال اس لير كونترول سي et le linéaire من هنا. Donc la longueur c'est 65. دونك ماشي هادي نغير الشيطان. دونك هنا دونك الثالثة 65. دونك كنجيو نقلبو على هاد لافوا شنو هي. دونك هادي سي لافوا نيميرو 1 من البروفيل 4 للبروفيل 7 تقريبا. دونك من لافوا رقم 1 من البروفيل 4 للبروفيل 7 راس بحال انا عندي، حيت عندي بونط وحده. ولكن الا كانت عندك لا بونط كتشونجا راه خاصك تقلب عليها. دونك 0.091. ونكملو التباقي. دونك هذا troisième bassin. دونك الكاتريام باسان هو هذا. دونك غنديرو ال اس. البيريمتر ديالنا هو هذا. واللينيير
لو لينيير دونك حنا هنا القادوس ديالنا بريسك بدا هو من هنايا. دونك حنا لو لينيير عندنا كيهمنا لو لينيير ديال الباسان، ما كيهمناش اللينيير غير ديال القادوس بوحدو. دونك من هنا تقريبا غادي نديرو حتى نروجي وغادي نحاولو نعبرو. دونك لا لونغور سي 111.27، دونك غادي نعطيوها هي 111. دونك هي هادي و لا بونت دونك هي هاد لا فوا هادي لا فوا نيميرو 2. نجيو نقلبو على لا فوا نيميرو 2. دونك حتى هي انا خدمتهم كلهم لا فوا نفس لا بونت من الديبار حتى لاريفي. دونك هي 1.37. غنجي لهنا هي 0.0137. دونك هنا الام ها هو كله كبر. هاد لو غران ام اللي هو لو كوفيسيون دالونجمون هو كله كبر من 0.8. نكملو التباقي فين كاين. دونك وصلنا ل 4 كنظن اياه. دونك 5 ls نعاودوها ls نو. دونك لير ديالو سي 360. واللينيير هو اللينيير ديال نورمالمون سي لو بلو لون شومان. عندنا غلط هنايا. دونك هنا 25 تقريبا. هذا الباسان 5 هو 0.036. دونك عندنا هذا لو ديبي كالكولي. لو ديبي ديال الباسان سي كيو بي. هذا لو ديبي ديال الباسان وهذا لو ديبي هذا لو كوفيسيون كوريكتور. كنحسبوا هذا الكوفيسيون كوريكتور اترافير هذاك ديال اترافير لا سورفاس ولا لونغور. كنضربوا دونك كنضربوا لو كيو كوريجي لو ديبي كوريجي نضربوها في لو ديبي ديال الباسان باش كان هذا هو لو ديبي كوريجي. هذا هو. دونك غادي نكملو ls كوبيي الخامس. دونك السادس نو باردون هنا كنجيو نحيدو هاد الفيرغول وغادي نجيو نعبرو اللينيير. نشوفو واش كاين شي فرق ولا ما كاينش. دونك 40.47 نقول 40.5 40.50. دونك لا بونت سي لا فوا فوا هادي سي لا فوا نيميرو 3. دونك 5 حتى 5 ما دخلتلوش لا بونت. دونك الباسان 5 والباسان 6 عندهم غالبا لا فوا نيميرو 3. علاش كنت كندوي هو شي حاجه بحال هكذا. عندك اون بونت هنا وعندك اون بونت هنا وهادي لا بارابول. دونك انا هنا شنو خاصني ندير؟ خاصني نجي نشوف نورمالمون لا بونت موين اللي كاينه من هنا لهنا ما بين ال1 و 2. دونك هنايا راه باينه كاينه اون بونت موين ديال جوج. غادي نعتبروها جوج 67 حنايا. واخا هو نقدر نجي ل اوتوبيست نقدر نجي لا فوا نيميرو 3 ناكتيفيها ونجي نقول له عطيني dessin des profils en travers. Je m'excuse. Configuration décapage. فين هما ما بقيتش عاقل على فين كاين لي كاركتيرستيك اكسون بلون ولا بروفيل لون تابيلاسيون. دونك هنا خصها تكون نورمالمون لا بونت ها هي شتي اونتر بروفيل 1 و بروفيل 2. ها ما بين ال1 و 2 كاينه جوج 67. ما بين 2 و 3 كاينه
51 لا بونت لونجيتودينال. دونك لي بونت ديالنا في شاك بروفيل ها هو كيعطيها لك. دونك انا غادي ندخل كاع بغيت ندير انا هادي ما بين الان و 2 عندي 2 بونت. دونك انا غادي نقدر ندير لا موين ما بين هادي 2.67 و 1.51. سينو غادي نجي انا كاع ديريكتومون هنايا ونقدر ناخذ هاد لا بونت موين هادي من هنا لهنا. نقدر نجي نطراسي واحد لا ليني غير بحال هكذا. ها هي راه بريسك هي هادي لا بونت موين هي هادي. ونقدر نجي لكوتاسيون اي ديفيزيون هنايا في كوفاديس كوتاسيون كونتور كوتاسيون اي ديفيزيون. ها هي كوتاسيون دو بونت باغ بروفيل. ونجي نقول له هنايا فيرتيكال سنتيام هذا ونقول له عطيني هاد لا بونت هادي. ها هي 0.02. دونك باش واش بالبونت ولا فورما ها هي كاع سيدي يعطيها لنا بالبورسونتاج. نقول له بالبورسونتاج الله يسهل عليك نمسحو هادي القديمه. دونك هي 2.24 كتجي كتدخل له. دونك هاد 5 سي 2% يعني 0.0224. 6 الباسان 6 غادي يكون فيه من 2 للفوق. من 2 للفوق راه كاينه تقريبا 0.38. نقولوا له حنايا كاع 0.38. انا الا كان شي استفسار داك الساعات في لي كومونتير مرحبا انا موجود. القضيه ديال لي بونط هادي انا بيرسونيلمون كناخذها من لي طابيلاسيون. يعني كيف ما تشونجا البروفيل اون لون كنعطي لا بونط كيف ما تشونجات في لا لين روج كندخلها حتى في لي باسان. وكنحاولوا عاوتاني انا بيرسونيلمون ملي كنكون خدام في لا ديليميتاسيون ديال لي باسان فيرسون كنحاول ما نمشي بدي بونط اللي كيفاش ندير نشرحها. مثلا عندي اون بونط هنايا عندي 3 ديال لي بونط كنحاول نقسم 3 ديال لي باسان. غير هي غادي يكون عندك الخدمه شويه. الا كان عندك لي بونط كيتشونجاو بزاف غتكون عندك شي شويه ديال الخدمه زايده. تقدر دير ان سول باسان وعندك 3 بونط وتقسمهم كيف ما بغيتي. غير ديك الساعات غادي تدخل 3 بونط. غير هو اللي كاين اللي كيتفادى هاد الخدمه ديال نحسب لا بونط انا ابري. واخا هي ماشي شي خدمه اللي كبيره. حنا غير كنبغيو نرضيو كاع اللي كاع الناس. كيف ما كاين اللي كيبغي يخدم خدمه يضرب تماره شويه في لي طابلو ديالو في هذا. وكاين اللي ما كيبغيش. كاين اللي كيقول لك انا بغيت الواجد. هذاك الشيء علاش كوفادي شويه فور او لا مونسيور حتى هو لا ميم شوز في القضيه ديال هذا شويه فور في هذه المسائل هذه. غير هو انا جو بريفير نكون شويه مانويال في هذه الامور هذه. نخدم بيدي باش كان اسوري كلشي يكون مزيان ان شاء الله. وكيبقى ديك ساعه الاختيار ديال البروجيكتور هو اللي كيديسيدي واش يخدم. دونك ندوزو للبي في 7 هو هذا الاخراني. بيريمتر لير 753. لان هاد الامور هادي ديال لا مانيير لو كومون دي شوز كيف ما كيقولوا. وراه واخا شحال من واحد كيتعلم منك لو كومون دي شوز ولكن كيجي يشد هو ديك الخدمه اللي كتخدم نتايا. مثلا كنشد الخدمه كنبدا انا دو دغوات. غير مثال كنخدم مثلا انا دو من لا غوش لا دغوات. هو راه يقدر يبدا من لا دغوات لا غوش. غير هو النتيجه خصها تكون بحال. هذا هو المفيد من هذا الشيء كله. هو ان لا مانيير حنا غير الطريقه. كاين اللي نقدر نخدم انا هكا بطريقه اسرع. كاين اللي ما عزيزش عليه السرعه عزيز عليه لا بيرفيكسيون. كاين اللي عزيز عليه السرعه ولا بيرفيكسيون. كلها وشنو عطاه الله. دونك نكملوا الخدمه ديالنا. دونك احنا دخلنا هذا نمشيو للينيير. اللينيير عاوتاني سي لا ميم شوز. سي ال اس لونغور سي 60 متر غادي نعتبرو لان 56.59 دونك غادي نعتبرها 60. بالنسبه لي انا راسي 60. وغادي تبقى لنا دونك هنا لو بروبليم اللي عندي هو ان عندي لا بونط غير من هنا لهنا. ولكن لا بونط من هنا لهنا انا عندي ما معروفاش. نقدر نجبدها. دونك عندي 397.03 وعندي هذا الروغار. هذا روغار 8. دونك هذا الروغار 8 سي لا فوا واخا حنا غادي نعرفوها. دونك نجيو
فونيتر اوتوكاد فونيتر والله ما عقلت واش جبتها ولا لا. فونيتر ياه، نقول له هذه دو فيرتيكال باش نتاكد فين كاين. دونك هذه تقريبا هي الارويت، تقريبا غادي تكون هي هذه. دونك المهم بعيد عليه شي شويه، الارويت هو هنايا، يعني الزاد هنا انا ما نقدرش نجبد لك الزاد هنا، ممكن نورمالمون الا كان نقدر هنايا كود لا كور تي ان لا بونت كيعطيك الزاد طايح ب 0.01، ولكن ما عطينيش لا كود شحال فيه، ماشي مشكل. انا عندي هنايا 397.61 397.91 397.91 وعندي هنايا 397.03 دونك هابطه. دونك هنا كنجي كندير ان بتي كالكول عادي، عندي 60 متر تقريبا. دونك غادي دير لنا 397 فاصلة، مبقيتش عاقل، دونك 397.61 دونك ناقص 397.03 كتعطيك 0.58 مقسومة على 60 كتعطيك دونك 0.009 ديال لابونت ديالنا، 0.009 متر باغ متر. ها حنا في جينا لي بونت ديالنا كلهم، دونك غادي نحيدو لا كولور. هكا كنكونو سالينا التدخيله ديال لي بونت ديالنا. وباش ما تطولش لا فيديو بزاف ونحاولوا نقسموها شي شويه، نكتفيو بهذا القدر الى الحصه القادمه ان شاء الله، ونشوفوا كيفاش غادي نديروا لاسومبلاج ديالنا ان شاء الله الرحمن الرحيم. وشكرا.